لو حابب تعرف سر الغني والصياد تابع حلقة النهاردة من برنامج نقطة ومن أول السطر. يحكى أن أحد الأغنياء كان بيبقى قاعد على البحر وبيشوف أحد الصيادين كل يوم يجي يصطاد لمدة ساعة واحدة بس ويمشي، فنده له في يوم من الأيام وقال له: هو أنت ليه بتصطاد ساعة واحدة بس؟ قال له: أنا باخد السمك اللي يكفيني وخلاص. قال له: أنت بتعمل بالسمك إيه؟ قال له: جزء لينا بيبقى في البيت وجزء بروح أبيعه عشان آخد الفلوس ونقدر نعيش حياتنا بشكل كويس. قال له: بقية اليوم أنت بتعمل إيه؟ قال له: بقعد مع الولاد، بقعد مع مراتي، نهزر نلعب، واخر اليوم اخرج مع اصحابي نقعد برضو نهزر ونتكلم، وبيخلص اليوم على كده والحمد لله. قال له: طب انا هديك بقى شوية نصايح من حد فاهم الدنيا بشكل كويس هتفرق معاك كتير جدا. قال له: اتفضل. قال له: اول حاجة ما ينفعش تصطاد ساعة واحدة بس في اليوم، انت على الاقل تصطاد 5 أو 6 ساعات في اليوم. السمك اللي هتصطاده جزء منه ليك مفيش مشكلة، وجزء منه برضو تبيعه عشان تقدر تعيش حياتك بشكل كويس، والجزء الباقي بعد ما تبيعه تحوش الفلوس ديت. وبعد تقريبا سنة سنتين 3 الفلوس اللي بتحوشها وشايلها على جنب تشتري بيها مركب. المركب دي معناها ايه؟ معناها انك هتنزل البحر اكتر، تصطاد اكتر، يجي لك سمك اكتر، يبقى عندك فلوس اكتر. سنة سنتين 3 يبقى عندك مركبين 3 4 5، كمان 3 4 5 سنين يبقى عندك اسطول مراكب، كمان 4 5 سنين يبقى عندك مصنع للتعامل مع الاسماك، بقى تعبئة الاسماك، تصدير الاسماك. وبعد كام سنة هتبقى بتتابع شغلك ده من بعيد ساعة ولا ساعتين في اليوم، وبقية اليوم اقعد مع مراتك وولادك، العب واقعد مع اصحابك اخر اليوم واعمل اللي انت عايزه. فالصياد رد عليه قال له: يعني الكلام ده كله تقريبا ياخد وقت قد ايه؟ فالراجل الغني قال له: يعني حوالي 20 سنة. قال له: يعني انت عايزني اقعد 20 سنة عشان اعمل اللي بعمله دلوقتي؟ القصة دي ليها ابعاد كتير شوية، خليني اقول لكم الدروس المستفادة منها بسرعة. اول حاجة واهم حاجة هما الاتنين تفكيرهم صح. الصياد توقعاته واهدافه في الحياة هي محدودة ومبسوط باللي بيعمله وشايف ان اللي بيحققه كل يوم في حياته هو ده الصح وهو ده اللي مريحه، واحنا يهمنا في حياتنا ان احنا فعلا نكون مبسوطين ومرتاحين باللي احنا بنعمله. الراجل الغني برضه صح، لان اهدافه وطموحاته وتفكيره شايف ان الثراء هو السبب في سعادته، شايف ان لما هيبقى معاه فلوس ويبقى غني هيقدر يساعد ناس كتير، هيقدر يبقى مرتاح ماديا، هيقدر يريح ولاده ومراته واهله، هيقدر يبقى ليه تأثير في الحياة بيتمنى ان هو فعلا يوصل له. يبقى وجه الشبه بين الاتنين ان هم بيعملوا التصرفات اللي تساعدهم يوصلوا للي هم عايزينه، ايا كان ان المجهود القليل مع الاستمتاع بالحياة هو ده اللي بيحقق للصياد اللي هو عايزه، وبالنسبة للغني شايف ان المجهود الكبير في فترة معينة من العمر تخلي الواحد يرتاح بقية عمره هو ده السعادة بالنسبة له. الاتنين بيعملوا الصح عشان يوصلوا فعلا لأهدافهم. الشيء الغلط لما بيبقى مفيش تناسب بين المجهود اللي الواحد بيعمله والاهداف اللي نفسه يوصل لها. يعني لو الصياد كان بيشتكي ان حياته فعلا سيئة وما بيصطادش غير ساعة واحدة في اليوم اكيد دي مشكلة. والغني لو شايف من وجهة نظره ان تحقيق الثراء هو السبب الوحيد للسعادة وعلاقاته بالناس اللي حواليه ده شيء ثانوي مش شرط الواحد يسعى له، اكيد ده برضه غلط. علشان كده في الاخر مهم جدا الواحد يعرف لو هو مبسوط باللي بيعمله وسعيد في حياته انه يستمر في اللي بيعمله ويحاول يطوره بكل اريحية. لكن لو شايف ان اللي بيعمله لا يتناسب مع الاهداف اللي عايز يوصل لها وهو دايما بيشتكي وان حياته لا ترتقي للمستوى اللي هو عايز يوصل له، اكيد الكلام ده محتاج منه وقفة ويعرف الاسباب ايه عشان يقدر يعالجها. لكن المشكلة الحقيقية لما يبقى اللي بنعمله مش بيوصلنا للي احنا عايزينه ورغم كده ما بنغيروش. لو ده حالك وتفكيرك راجع نفسك واعرف الحاجات اللي بتعملها غلط وتوقف عنها وحط لها نقطة ومن أول السطر.